السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت نشرح واحد ال collection اللي قليل فين كاين الشرح ديالو في جوجل ولا في يوتيوب. الا لقيتيه في يوتيوب تلقاه ب l'anglais ولا تلقاه ب autre langage اللي هو C++ ولا Java ولا autre langage اللي كاينين في ال développement. ولا لقيتيه في جوجل تلقى واحد الشرح اللي هو شوية difficile، ما غاديش تقدر تفهمو مزيان. وانا جيت ندير واحد الشرح هاد ال collection هذا، شرح بسيط. وهاد ال collection سميتو ال HTable، اللي بحال كاع les collections اللي كاينين، بحال soit ArrayList ولا list of ولا كاين بزاف ال collections، منهم كاين ال HTable. Bon، باش نشرح انا ال HTable ديالي، غادي ندير واحد un petit logiciel اللي غادي يمكن لي ندخل les jours نتاع ال semaine ون afficher منه وندير recherche ون supprimer منه le jour اللي بغيت، وكذلك ن afficher كاع اللي كاينين les jours. Bon، déclaration تاع ال HTable كيف كاع les collections الاخرين، كنديرو Dim، عفوا، Dim شي سميه ال collection اللي هو غادي يكون سيمين، نديرو as new HTable، déclarer variable اخر اللي غادي يكون jour as dictionary، عفوا، dictionary entry. هاد dictionary entry يعني باللغة العربية هو دخول القاموس. Bon، اول méthode غادي نديروها هو l'ajout، ajouter des articles. L'ajout اللي كاين اللي نديرو في ال collection HTable كيفو كيف ال ArrayList ولا les autres collections، فاش نبدل اللي غادي ندخلو فيه، يعني ما بين قوسين. نشوفو جميع باش نفهمو. غنديرو semaine point added، فتحو قوس. هنايا اللي كاين الفرق، قال لك عطيني ال key as object وكاين ال value as object، يعني مقسم على جوج. غتعطيه ال clé وعاد تعطيه اللي باغي تدخل. وهاد ال clé اللي حنا كلشي عارفينه انه ما كيت يعني ما يمكنناش نحطوه جوج المرات، يعني نفس ال key، نفس ال clé تحط جوج المرات، يعني كيتحط مرة واحده، هادشي معروف déjà. Bon، نديرو clé على شكل caractère 1، نديرو premier jour اللي كاين في السيمين هو dimanche، يعني على حسب ال un سدوه. نديرو واحد اخر semaine point added، نديرو deuxième clé هو جوج، وغادي نفتحو نديرو lundi. Bon، هاد العملية دي تعاود سبعة المرات على حسب jours ال semaine: واحد، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. هنايا نبدلو لي ال clé ربعة، خمسة، ستة، سبعة، changer les jours: mardi، mercredi، jeudi، vendredi et samedi. دابا درنا méthode ajouter. دابا نديرو، يعني باش نتاكدوا انه هادشي كاين في ال collection، نديرو واحد ال méthode l'affichage، afficher اللي بغينا من ال collection. Bon، afficher un article. Donc باش غادي ن afficher un article من ال collection، شنو غادي نديرو؟ غنديرو message box، غادي نفتحو. قال لك هنايا تعطيني ال prompt as object، يعني غادي نديرو semaine point added، لا عفوا، point items، ونحلو قوس. ملي غادي نحلو قوس غادي تلقى key as object، يعني عطيني ال clé وما غاديش تعطيني les valeurs اللي كاينين في ال collection. Bon، غادي نعطيوه شي clé من هنايا، مثلا نعطيوه 4، نسدو. باش نتاكدوا انه هادشي خدام، ندير exécuter. عطاني mercredi 4 هو mercredi. مثلا نافيشيو vendredi غادي نديرو 6، نافيشيو lundi نديرو 2، mardi 3. Bon، غادي نافيشيو مثلا vendredi نديرو 6، vendredi غادي يعطينا vendredi maintenant. Voilà، درنا l'ajout، درنا l'affichage. دابا نديرو واحد autre méthode اللي هو rechercher un article، باش نروشيرشيو على شي article في ال collection. غادي نديرو if semaine اللي هي collection point contain value، يعني يعطيني القيمة، يعني اللي غادي يكون ال valeur اللي غادي يكون في ال collection. Bon، هنايا قال لك عطيني ال value as object، يعني ما غاديش نديرو ال clé، يعني نكتبو اللي كاين هنايا. Bon، مثلا نديرو mardi، نديروها ما بين double quotes وغادي نحلو. Then قلت له الا كاين هذا اللي كنروشيرشي عليه كاين في ال collection، غادي يعطيني واحد ال message. هذا ال message شنو غادي يقول لي؟ غادي يقول لي واش existe. الا كان غادي يقول لي existe، وإلا ما كانش هو else. الا ما كانش غادي يعطيني واحد ال message، غادي يقول لي n'existe pas. Voilà، تاكدوا، يعني درنا mardi، mardi كاين في ال collection. Bon، غادي يعطيني existe. درنا vendredi لحقاش درنا هنايا afficher لينا le 6. Voilà، هي vendredi. OK، عطانا existe، يعني mardi existe لقاه. درنا l'ajout، درنا l'affichage، درنا recherche. غادي نديرو واحد autre méthode اللي هو supprimer un article، سوبريميو شي article من ال collection. Bon، باش نسوبريميو واحد l'article من ال collection، شنو غنديرو؟ كيفو كيف كاع les collections الاخرين، ال ArrayList ولا list of، غادي نديرو سميه ال collection اللي هي سومين بوين ريموف، نحلو. قال لي عطيني ال key، يعني باش نسوبريمي مثلا شي jour، مثلا mercredi غادي نعطيه ال 4، باش نسوبريمي vendredi نعطيه 6. مثلا انا نعطيه هنا supprimer لي lundi اللي هو 2. Voilà، يعني باش نتاكدوا ان هاد supprimer خدامه لي ولا ما خداماش، غادي ندير واحد ال méthode اللي هو afficher لي كاع les articles اللي كاينين في ال collection. Bon، باش afficher لي هاد les articles كاملين، غنديرو واحد ال méthode afficher، عفوا، afficher tous les articles. شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو واحد ال boucle for each، voilà، غادي نسميو jour اللي déjà ديكلارينا هنا ب dictionary entry، نديرو jour in، يعني كاين في ال collection semaine، collection HTable. غادي نديرو message box. شنو غادي نديرو في هاد ال message box؟ غادي afficher لينا les clés اللي كاينين هنايا في ال collection. Les clés غادي نديرو jour point key. Voilà، نديرو concaténation، نديرو واحد ال petit espace فرق لي ما بين ال key، ال clé، ما بين اللي كاينين les jours. Bon، باش يعطيني هاد les jours اللي كاينين هنايا، غادي نديرو jour point value ونسدو. شنو درنا في الاول؟ درنا l'ajout، درنا afficher، درنا rechercher، درنا supprimer، ومورا درنا afficher tous les articles. Mais غادي نيكزيكوتي، غادي afficher لي في الاول درنا لي 6 اللي هو vendredi، مورا غادي يعطيني هنا يتاكد لي واش ال mardi اللي قلت له rechercher لي عليها واش existe ولا n'existe pas. انا في الاول قلت له existe، يعني غادي درت له mardi، يعني غادي يعطيني existe، mardi كاينه في ال collection. Bon، موراها درنا supprimer، دي سوبريمي لنا 2 اللي هو lundi، مورا غادي afficher لينا كلشي الا 2. حقاش déjà درنا لها supprimer. Bon نتاكدوا، vendredi existe اللي هو mardi، درنا mercredi. شنو قلنا له حنايا؟ قلنا له supprimer لينا، supprimer deux اللي هو lundi، موراها mercredi، jeudi، vendredi، samedi، dimanche، lundi اللي قلنا له supprimer ها ما بينهاش ومشى ل mardi direct. Bon voilà، هذا هو ال logiciel ديالي اللي باش نشرح به collection HTable. نتمنى ان الشرح ديالي يكون بسيط ويكون انه وصل لكم وفهمتوا ال collection HTable. Voilà، نتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.